لان البرنامج العمل ديال الوزاره بحال هذه ماشي ما كيتلخصش في بعض السطور. يعني كاين انما المسائل المهمه فيما يخص التعليم الاولي. هاد السنه المقبله يعني 2017 2018 غادي نعملوا الاطار المرجعي للتعليم الاولي اللي ما كاينش دابا. يعني هذاك التعليم الاولي اش خصو يتقرى فيه وكيفاش، اشنا هي المناهج اللي تكون فيه، واشنا هي الاطفال اللي خصهم يتعلموا. ابتداء من السنه المقبله كذلك راكم كتعرفوها ديجا، الاطفال اللي عندهم 5 سنوات ونصف راه يمكن كيبداو كيتسجلوا في التعليم الابتدائي. معناها انا 5 سنين ونص ديجا راه سون بري اون شارج. والسنوات الاخرى 4 5 سنوات سيتم التعميم كما جاء في المنظومه حتى على 10 سنوات. وحنا الان نشتغل مع مؤسسه محمد السادس للتعليم الاولي. عندنا تصور واضح، غنبداو من العام الجاي ان شاء الله. ما غاديش يكون جداد، غادي يكونوا واحد 12 واحد 40 الف تقريبا، وحنا غاديين بشويه بشويه. المؤسسه ماشي هي اللي غتشرف مباشره على التعليمات. غادي تكون بحال ان فرانشيزور بالنسبه غتكون المناهج موجوده، وهي بالنسبه للجمعيات اللي هي مختاره من طرف هاد المؤسسه، هما اللي غيديروا داخل المؤسسات التعليميه بالاقسام اللي هي موجوده الان، في انتظار من طبيعه الحال السنوات الاخرى باش نعاود نوجدوا. اذا غنبتديو ان شاء الله ابتداء من السنه المقبله، وحنا غاديين بشويه بشويه كنطلعوا. من طبيعه الحال العام الجاي غادي يكون طبع العده الديداكتيكيه للتعليم الاولي اللي ما كايناش دابا. وهاد الديداكتيكيه من طبيعه الحال غتصلح حتى القطاع الخاص، لان حتى هو غادي يستعمل هاد الوسائل الجديده باش التعلمات ديالو. فيما يخص التعليم الابتدائي، ابتداء من السنه من الدخول المدرسي، هذا فقط كنفتح قوس باش نكونوا عمليين. هذا البرنامج ديال العمل دايرينو باغ ايطاب. ليطاب شنو هي الدخول المدرسي. يعني كل دخول مدرسي اشنا هي المستجدات، حتى بالنسبه لا كومونيكاسيون ديالنا، بالنسبه للعموم غادي يعرفوا كل سنه شنو هو الجديد اللي غادي يحصل، واشنا هي التطورات اللي غادي توقع، باش يكون تتبع دقيق ما نبقاوش في العموميات. بالنسبه ل 2017 2018 اولا غندخلوا اللغه الفرنسيه ساعتين ابتداء من السنه الاولى ديال الابتدائي. هي غتكون في الاول يعني شفهيا، ولكن من طبيعه الحال ستكون مصاحبه ببعض الكتابه، لان لابد خص تكون شويه الكتابه. كذلك تطوير اللغه الفرنسيه بالمستويين الخامس والسادس ابتدائي. هذه ما كنفهمش بزاف في البيداغوجيا، ولكن هذا غنخرجوا من التعليم الاكاديمي ديال الفرنسيه الى التعليم يعني ديال الحياه العاديه، باش الاطفال يستوعبوا الفرنسيه ولا باللغه اخرى بالمسائل اللي ممكن يستعملوها في الحياه ديالهم العاديه. كذلك ابتداء من السنه المقبله، الدخول المدرسي المقبل، باش التلاميذ ما يكرروش في السنه الاولى. كنظن اساسي باش العدد ديال التلاميذ في القسم ما يتعداش 30. لي نورم انترناسيونال راه كيقولوا 25 27، حنا غادي نبداو ب 30. هذه العام الجاي 30، الاقسام الاخرى 40، ومن بعد غاديين وكنخفضوا. يعني السنه اللي من بعد، الدراسيه اللي من بعد غتكون 30 35 في السنه الثانيه، 40 الى اخره. حنا غادي كنخفضوا افق ان شاء الله في اقرب وقت باش نوصلوا 30 في القسم في التعليم الابتدائي كله. ومن طبيعه الحال العام الجاي عاوتاني غادي يشتغلوا المفتشين مع الاساتذه لمراجعه بعض المناهج البيداغوجيه والاطر المرجعيه ديال التكوين. فقط بين قوسين كذلك هاد المراجع وهاد ديال البيداغوجيه لم تحين منذ اكثر من 15 سنه. 15 سنه وهي في نفس الحاله، معناها انك تحتاج للتحيين. وهذا ما غادي نديرو، ما غيكونش على الصعيد المركزي، غادي يكون باتصال مع الاساتذه كلهم اللي كيقريو هذا في التعليم الابتدائي باش ياخذوا الاقتراحات ديالهم والتوصيات ديالهم. 2018 2019 غندخلوا لتطوير التدريس. نسيت باللغه العربيه في السنه الاولى. العام الجاي غادي تغير المنهج ديال التدريس ديال اللغه العربيه، على اساس ان الاطفال الان اللي كيوصلوا للاخير الابتدائي
ومازال ما كيعرفوش العربيه، هذا كنظن هذه خصها ما تبقاش.